شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم راح اسوي لكم شرح شلون تهكرون اللعبة وتجيبون فلوس. يعني شلون اقول لكم، مثلا انتم تفوتون على لعبة ما بيها فلوس، لازم انتم تجمعون بيها فلوس او هيك وهيك. المهم اليوم راح انزل happy mod. هذا ال happy mod اللي هو راح اعرض لكم اياه على الشاشة. هذا happy mod يهكر العاب، اي لعبة تريدونها يهكرها على فلوس. المهم انتوا راح تروحون على الجوجل او هذا اسمه جوجل المدور. حلو، احنا ما علينا من هاي، نكتب happy mod. مثل ما تشوفون هذا happy mod، تدوسون على اول خيار، اي لا لا مو اول خيار، هذا مثل ما تشوفونه. هذا هو ال happy mod، دوس تنزيل. هنا يقول تنزيل على اي حال. راح ننتظر ينزل ونشرح عليه. طبعا شباب هيانو هذا هو ال happy mod. طبعا اي شي تبحثونه تلاقونه. المهم اي لعبة تريدونها يهكر لكم اياها، ويصير تنزلون العاب المهكرة مثل GTA 2، GTA 3، GTA 4. بس ماكو، يعني ما يهكر. المهم اي العاب. المهم اني منزل اللعبة حاليا، هي اللي هي راح ننزل هاي اللعبة. هاي اللعبة تشوفونها خير. طبعا شباب جاي تنزل مثل ما تشوفون، هاي هي جاي تنزل. طبعا شباب راح انتظرها تنزل، نشوف. هاي جاي تنزل، ها هي، فوت عليها. شباب خلني اشرح لكم البرنامج. طبعا البرنامج شباب بميزة، يعني كل شهر يتحدث، كل شهر يتحدث. هنا تبحث العاب هاي شباب نزلت، دوس تثبيت. مثل ما تشوفون جاي تثبت. ننتظر. طبعا شباب نزل، ندوس فتح. طبعا شباب ما جاي ننتظر. راح تشوفون هاي لعبة قديمة حيل، راح ندوس هاي مثل ما راح تشوفون بس هم. طبعا شوفوا شباب الفلوس غير محدودة، شوفوا الفلوس هواية. هسه اي سيارة نشتريها نقدر نشتريها. طبعا اشتريناها شباب، ندوس هاي بالسهم اشركم اني. طبعا اي شي انا اختار هاي القهوة، نسويها 100. اي شارع تقدرون تشترونه. طبعا راح اشتري هذا الشارع. شوفوا شباب، هاي فلوس، انطانا هواي فلوس. طبعا ما حاجة احنا نجمع ولا هاي، انطانا فلوس هو. المهم نشتري هذا. ندوس عليه. خلاص بارزاج. طبعا شباب وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله راح اشرح لكم شلون، يعني راح اشرح لكم شلون تنزلون GTA. طبعا هذا برنامج HappyMod ينزل لعبة مهكرات، يعني اللعبة ما موجودة بسوق بلاي، ينزل العاب موجودة بسوق بلاي، ويعطيك فلوس غير محدودة، فلوس هواي وانت تقدر تستمتع بها. يلا شباب مع السلامة، ونشوفكم فيديوهات جديدة، ونشوفكم فيديو الجاي الذي راح نشرح عليه GTA شلون نحن ننزلها. يلا.